عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده على قناه سالزفيل. واليوم غادي نكملوا في لا سيري ديال لي مورفوتيب. في الاول هضرت لكم على لي زوندومورف، لا لي زيكتومورف. دونك لي زيكتومورف هما هذوك الناس اللي هما ضعاف وما تيقدروش يزيدوا في الوزن ديالهم، اولا صعيب انهم يزيدوا كيلو اولا 2 كيلو في شهرين اولا في شهر اولا في 3 شهور. المهم هذوك الناس ما تيقدروش يزيدوا في الوزن. اليوم غادي نكتشفوا النوع الثاني اللي هو هذوك الناس اللي شويه زايدين في الوزن وصعيب انهم ينقصوا في الوزن ديالهم واخا تيديروا هذوك لي ريجيم اللي هما نقدروا نقولوا لهم دي فاست باد ريجيم. دونك دغيا تينقصوا الوزن ديالهم 7 كيلو 10 كيلو في السيمانه، اي بي ابري شنو تيوقع ليفي ديويو. اليوم غادي نكتشفوا هاد الناس علاش ما تيقدروش ينقصوا في الوزن وكيفاش اولا شنو هي الطريقه السليمه باش هذوك الناس ينقصوا من الوزن ديالهم. اذا هاد الناس شنو سماهم شيلدون على حسب لا كلاسيفيكاسيون ديالهم؟ هما لي زوندومورف. دونك شيلدون شكون هو؟ سي ان بسيكولوج امريكان دار واحد الملاحظه اولا دراسه ديال اون اوبسيرفاسيون، شاف الناس كاملين وقسمهم لثلاثه الاقسام. يعني لي زيكتومورف اللي هضرت عليهم داك النهار اللي هما الناس اللي رقاق وما تيقدروش يزيدوا في الوزن، والقسم الثاني اللي هما لي زوندومورف، هذوك الناس اللي شويه زايدين في الوزن وما تيقدروش ينقصوا من الوزن ديالهم. وكاينين لي ميزومورف اللي غادي نهضر عليهم ان شاء الله في حلقه واحده اخرى. اليوم غادي نهضروا على لي زوندومورف. هذا السيد ملي دار الدراسه ديالو في لي زاني 40، يعني في 1940 دار هذه الدراسه، لقى بلي هاد الناس تيتميزوا انهم عندهم شحمه كثيره في الجسم ديالهم وعندهم القدره انهم يربحوا الشحمه اكثر من لو موسكل، حيت لو موسكل ديالهم شويه موين ماشي ضعيف بحال لي زيكتومورف، الناس اللي ضعاف بحالي انايا. الا بغيتو تشوفوا لا فيديو غادي تلقاو اللين هنايا الفوق. بالنسبه لهم هاد الناس لقاتها من لو كوتي بسيكولوجيك، من لو كوتي سوسيال، انهم تيعرفوا كيفاش يعبروا على المشاعر ديالهم. ils sont calmes بوزي، زعما مرتاحين، كاين واحد لو كونفور، دائما تيحسوا بلو كونفور. هاد الناس لي كاركتيرستيك ديالهم فيزيك باش تيتميزوا، عندهم الوجه ديالهم شويه داير، عندهم الجهاز الهضمي شويه تبارك الله صحيح، انهم عندهم القدره يمصوا اي حاجه كلاوها. هنايا غادي نشرح داك لو فينومين اولا ديك القضيه اللي تتوقع في عائلتنا اولا مع صحابنا. سي كو تيكون واحد السيد اولا السيده زايده شويه في الوزن، وكاين واحد السيد اولا واحد السيده اللي هو عادي في الوزن ديالو اولا شويه ضعيف في الوزن ديالو، تياخذوا نفس الحاجه، يعني خرجوا خداو نفس بيغ ماك، يعني لا كونتيتي اللي كلا هذاك السيد اللي شويه ناقص في الوزن اولا الوزن ديالو عادي هي اللي خداها اولا هي اللي خدات هذيك السيده اولا هذاك السيد اللي شويه زايد في الوزن. هنايا شنو تيوقع داك الجدال ديال انت فيك السينتا، انت فيك هادي، انت فيك هذا. دونك هنايا خصكم تفهموا انهم هذوك الناس الجهاز الهضمي ديالهم ما تيهضموش اي حاجه. بالنسبه للناس اللي ضعاف كيسبق تشرط ليهم انهم الا خداو لي دم ما تيتهضمش ليهم وممكن انهم ياخذوا قد ما بغاو. بالنسبه لهاد الناس اللي هما لي زوندومورف اللي شويه زايدين في الوزن وباغيين ينقصوا في الوزن، سبحان الله دغيا تينصوا اي حاجه، دونك دغيا تيهضموا. و بالنسبه لهم عندهم الميتابوليزم دو باز شويه ثقيل، هذوك الاخرين تيحرقوا. بالنسبه للناس اللي زايدين في الوزن تيكون عندهم الميتابوليزم دو باز، يعني كلاو غير كلاص صعيب انهم يحرقوه. غادي نقول لكم من بعد كيفاش غادي تحرقوا. اذا هذه هي ليكسبليكاسيون سيانتيفيك، يعني الشرح اللي هو علمي علاش واحد تيزيد في الوزن دغيا وواحد ما تيزيدش في الوزن غير بالكشيفه. كذلك ما بين لي كاركتيرستيك ديال هاد الناس انهم لا ماس موسكولار، يعني العضلات ديالهم موين. لي زيكتومورف اللي هما ضعاف عندهم لا ماس موسكولار فابل، يعني باش يديروا لا موسكولاسيون فريمون سي ديفيسيل. بالنسبه لهاد الناس عندهم لي زيبول ديالهم اتروات وشويه طومبونت، فوالا هادشي اللي كتب في ليكسبليكاسيون. وبالنسبه لي فام اخر لو ديرني بوين اللي غادي نهضر عليه دابا سي كو لي فام سي لو كونترير ديال لي زيكتومورف. لي فام عندهم دي هونش لارج، يعني الباسان ديالهم شويه لارج، عندهم دونك لي زافونتاج دو ميسكيلاسيون، يعني لا ياش مزيانه لهاد الناس لا ميسكيلاسيون.
بالنسبه لهم انهم ممكن يزيدوا في العضلات ديالهم، حيث عندهم هذاك لو سوربلوس نوتريسيونيل، يعني عندهم هذاك الخزين ديالهم في لي بروتين او في لي جلوسيد، ممكن انهم دغيا يزيدوا في لو موسكل ديالهم. وكيسبق نشرت انهم دغيا تيهدموا او دغيا تيمصوا لي نوتريمون، ماشي بحال لي زيكتومورف. وكذلك انهم دغيا يقدروا يربحوا واحد لا فورس دون مانيير نورمال. يعني هاد الناس تيفافوريزيو بلوس بحال مثلا حمل الاثقال، او بحال مثلا الا بغاو يديروا المشكلات، بغاو يديروا البوكس او الكيك بوكسين، سي فريمون فاسيل بالنسبه لهم، يعني تتكون عندهم اون فورس نيت مزيانه. و بالنسبه لهاد الناس سي كو ممكن انكم ديروا دي سيري دو ميسكولاسيون طوال بزاف، يعني ما عندكمش اشكال، ماشي بحال لي زيكتومورف. لي زيكتومورف خصهم ساعه الا ربع ساعه. لي زانكونفينيون دو ميسكولاسيون عند هاد الناس اللي هما يا اندومورف سي كو في عوض تاخذوا لو موسكل، يعني تربحوا لو موسكل، ممكن انكم تطيحوا في واحد المشكل، انكم تزيدوا في لا ماس غراس، يعني تزيدوا في الشحمه وما تزيدوش في العضلات. وهذا الشيء اللي تيوقع لبعض الناس اللي تيديروا لا ميسكولاسيون، تيقول لك وانايا تلعب السبور ونقصت في الوزن ديالي، ولكن هذا الكرش ما بغاش تنقص. اذا هنايا من بعد غادي نوريكم كيفاش ببعض النصائح ما غاديش نفافوريزيو، يعني ما غاديش نفضلوا انهم هذيك الشحمه تدخل لينا في الجسم ديالنا، تبقى لينا في الجسم ديالنا، ولكن غادي نحيدوها ونخليو لي موسكل ديالنا، نفافوريزيو لي موسكل انهم يكبروا لينا في الجسم ديالنا. كذلك بالنسبه لهاد الناس صعيب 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 ديك الشحمه تحيد. نعطي لكم مثال بسيط، شحمه قديمه بقات تجمع لكم بحال مثلا في الكوزينه او العيار، المهم بقات هذيك الشحمه، باش غادي تحيد ديك الشحمه؟ صعيب انها تحيد، خصها بشويه بشويه تتحيد. دونك هاد الناس باش تنصحوهم في الاول اون مارش كوتيديان دو 30 مينوت، يعني خصكم ديروا لا مارش، تمشاو نص ساعه في النهار يوميا لمده شهر. من بعد تنزيدوا لهم في الشهر الثاني ساعه الا ربع. من بعد في الشهر الثالث غادي نقول لكم من بعد اشنو تنديروا لهم. واخر حاجه انهم هاد الناس ملي بداو لا ميسكولاسيون خاصهم شنو يديروا؟ يردوا البال للماكله ديالهم، يعني الماكله ديالهم خصها تكون شويه محدوده، ما ياكلوش بزاف وما يقهروش راسهم عاوتاني في الريجيم بلاك. النصائح اللي غادي نعطي لكم بحال كي عطيت قبل في لا فيديو الاولانيه، انني عطيت لكم نصائح دو بوين دو فيو انترينمون و دو بوين دو فيو دييتيتيك. بالنسبه للانترينمون جو نو سوي با كوتش، جو نو سوي با فريمون بيان بلاسي انني نعطي لكم دي سيري ديال لا ميسكولاسيون، mais je suis diététicienne, donc نقدر ننصحكم نفيدكم مزيان في لو كوتي دييتيتيك. بالنسبه لي كونساي اللي تنعطي في لو بوين دو فيو انترينمون سي جوست لي باز اللي باش تقدروا تبداو بهم. دونك بالنسبه لهاد لو تيب دو مورفولوجي سي كو انكم خصكم تبداو بلا كارديو اي بي ابري تكملوا بلا ميسكولاسيون. شنو غادي يوقع الا ما بديتوش بالكارديو و بديتو بلا ميسكولاسيون؟ هذاك الشيء اللي سبقت شرط ليه في لي زانكونفينيون سي كو نتوما بغيتو تنقصوا من الشحمه وتزيدوا في العضلات. ملي تديروا لا ميسكولاسيون نتوما بلا ما تشعروا بلا ما تحسوا بريوسكم انكم تزيدوا في الشحمه وما تزيدوش في العضلات. وداكشي اللي تيوقع لدوك الناس اللي هما تيتزادوا في مناطق اخرى ولكن كرشهم دائما منفوخه دائما خارجه، تيقول لك وانا تلعب لي زابطو علاش كرشي، انا المشكل عندي في كرشي. ها علاش عندك المشكل في كرشك؟ حيت ما تديرش لا كارديو. دونك لا كارديو بي ابري لا ميسكولاسيون. دو بوين دو فيو دييتيتيك، دونك هاد الناس خصهم يديروا ان فراكسيونمون، سي كو خصهم ياخذوا 3 الوجبات الرئيسيه وجوج وجبات اضافيه، يعني الفطور غدا عشاء. تقدروا تاخذوا وجبه اضافيه مع العشاء ديال الصباح الا كنتو تفطروا مع 8، وتقدروا تاخذوا وجبه اضافيه مع ديك 4 ل 5. هنايا غادي تقولوا لي واه تهليتي فينا بزاف. لو بوت ديال هاد لو فراكسيونمون سي كو باش تنقصوا شويه من لي كونتيتي، يعني داك القياس اللي كنتو تاخذوه غادي نقصوا منه بشويه بشويه، وانكم ما تحسوش
بهذاك الجوع. حيت علاش اون فوا تتبدا تتقول صافي غادي نبدا ريجيم، لو كوتي بسيشيك هو اللي تيبدا يخمم، تيقول واه انا دابا غادي ندير ريجيم ما نبقاش ناكل كي كنت ناكل، يعني غادي ناكل خطره في النهار ولا 2 خطرات في النهار. لا، هنايا غادي نبداو معاكم 3 الوجبات رئيسيه و2 وجبات اضافيه. الا بغيتو توصلوا للهدف ديالكم خاصكم تركزوا عليه حتى الاخر لحظه. يعني ماشي غادي نقول لكم غادي تقولوا لي وصافي راه نقصنا 5 كيلو اولا 7 كيلو اولا 8 كيلو وتحبسوا. لا، غادي نكمل حتى الوزن اللي بغيت نوصل ليه. ملي غادي توصلوا للوزن اللي بغيتو ليه، اللي بغيتو زعما غادي ديروا ان ريجيم دو ستابيليزاسيون، حيت ملي غادي تبقاو تنقصوا غادي توصلوا لواحد لابور كالوريك اللي هو قليل بارابور لو كور ديالكم و بارابور لاكتيفيتي فيزيك ديالكم. من بعد هاد لو ريجيم دو ستابيليزاسيون شنو هو؟ اننا تنبداو نزيدو بشويه تنرجعوا لابور كالوريك نورمال. هادشي غادي نشرحو لكم في فيديو جديد، في فيديو اخرى ان شاء الله. بالنسبه لهاد الناس خصكم تنقصوا اولا تنقصوا شويه من الليدان وتنقصوا من السكريات. لاحظوا تنقول نقصوا ماشي حيدوا. اذا نقيس يعني غادي نحيد هادوك الدهنيات اللي هما غير زايده، اللي هما خايبه، يعني اللي ما غاديش نستافد منها. حيت كاينين دهنيات اولا حوايج اللي فيهم ليدان اللي غادي نستافد منها. بحالاش عندنا زيت العود، زيت ارغان، بحال مثلا زريت الكتان، النافع، هادو كاملين ممكن ناخذوهم وعندهم ليدان ديالهم اللي غادي نستافدوا منهم. واخا قلت دابا زيت العود زيت ارغان ماشي تنعني انكم غادي تمشيو تشربوا ليا اطرو ديال زيت العود اولا ديال زيت ارغان، لا، كلشي بلا قياس. بالنسبه للسكر هذا راه ما غاديش نتناقش معاك فيه، ما غاديش نتناقش معاكم فيه. سيكو بحال غادي نقول لواحد اللي تيكمي الكارو 3 البواطات ديال الكارو في النهار، اولا تيضل يشرب في الشراب، اولا تيضل ياكل المعجون ولا تيتدروغا، ولو جور لوندوما غادي نقول ليه لا ما خصكش تاخذو. نفس الحاجه بالنسبه للسكر والملحه، يعني راه تنقصوا بشويه. كنتو تديروا 2 طوبات صغار في الكافي ديالكم اولا في لولي ديالكم، حاولوا تنقصوا ديروا طوبه ونص، ما ديروش 2. وبهاد لا فاصون غادي تبقاو تنقصوا بشويه. اذا انواع ديال اللحوم اولا لي بروتيين اللي غادي ياخذوا هاد الناس هما هادوك اللحوم البيضاء. ركزوا معايا مزيان، اللحوم البيضاء بحال مثلا لي بواسون بلون ميغ، سول، الميرنا. بغيتو تاخذوا الصدر ديال الدجاج ممكن، لا داند مسموحه. بالنسبه للبيض ديال البيض هو اللي تاخذوه، ما تاخذوش الصفر ديال البيض. بالنسبه للحم ديال العود هاد اللحم تقدروا تاخذوها، ومن الاحسن انكم تاخذوها كفته حيت فريمون بنينه بزاف، ما تطلعش وتتهبط، يعني ما تديرش الحرقه، و اون بليس خفيفه. دونك اخر خطره جات علينا عمتي من كازا، عجبتني فريمون. وبقات الصراحه انايا كنت ننتظرها انها غادي دير لي ان ريفلو اولا دير لي شي حاجه خايبه. بقات عندنا يومين تنكونسوميها ما دارت لي حتى شي حاجه. باغ كونطخ ديال البقري هذيك غير 2 زور صافي تتولي خايبه وخصك تبدلها. بالنسبه لو ديرني بوين اللي بغيت نقول لكم في لي كونساي دييتيتيك هو لي فات بيرنرز. شنو هما فات بيرنرز؟ المهم فات بيرنرز يعني هذاك لو برودوي اولا هذاك لاليمون اللي تيحرق لينا الشحمه ديالنا. كاينين 2 الانواع، سوا ناتوريل بغيتو تاخذوهم سو فورم دو سالاد فروي اولا دو ليغوم، اولا تاخذوهم سو فورم دو جيلول كومبليمون اليمونتير. هادو غادي تلقاوهم في ستورز ديال لي كومبليمون اليمونتير، راه كاينين دابا بزاف، فين تتباع لاوي وفين تتباع هذاك الشيء الاخر ديال لا ميسكولاسيون. الا بغيتوني ندير لكم اون فيديو سبيسيال فات بيرنرز ديال الدار قولوها ليا في لي كومونتير. بالنسبه لو كالكول ديال لي غلوسيد ليبيد بروتيين بالنسبه لهاد الناس غادي ندير لكم اون اوتر فيديو الا بغيتو نتوما نوريكم كيفاش تحسبوا لي زابور كالوريك غلوسيديك ليبيديك بروتيين كلهم قولوها ليا في لي كومونتير لتحت. دونك بالنسبه لهاد الناس غادي ياخذوا 25% ديال لي غلوسيد لون، يعني تنهضر على
القمح، الخبز، هاد لي بات، هادشي كامل علاش نهضر 25%. يعني الا كان واحد تياخد 2000 كالوري في النهار، 25% يعني عنده 500 كالوري ديال لي غلوسيد. ولكن ماشي غير ديال ماشي تقولوا ديال لي غلوسيد يعني نص خبزه ولا ربع خبزه، لا غلط. هادشي غادي نشرحه لكم من بعد ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. بالنسبه لي كومبليمون اليمونتير دونك تقدروا تشوفوا مع لو دييتيتيسيان نوتريسيونيست ديالكم، هو اللي غادي يقول لكم اكزاكتومون اولا ينعت لكم اش من برودوي اللي غادي يصلح لكم واللي غادي يعطي لكم نتيجه مزيانه. اذا وصلنا للخر ديال لا فيديو وتنتمنى ان هاد لا فيديو غادي تستافدوا منها مزيان. بالنسبه لهاد لو تيب دو مورفولوجي غادي ندير دي روسيت سبيسيال بالنسبه ليهم جوست بور فوز انسبيري و يكونوا عندكم افكار كيفاش تقدروا ديروا الوجبات الرئيسيه ديالكم والوجبات الاضافيه ديالكم. الى عجبتكم لا فيديو ضغطوا على اعجاب اولا لايك اولا جيم، بارطاجيو مع الناس باش كلشي يستافد. الى كنتو جداد مرحبا بكم، ما تنساوش انكم تضغطوا على سابوني اولا سبسكرايب اولا اشتراك باش يجيكم الجديد ديال القناه، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده. سلامه. 위험해 위험해 왜 넌 자꾸